النادي الأهلي مهتم بالتعاقد مع فيستون مايليلي فيستون كلالا مايلي لاعب بيراميدز على حسب الصحف الجنوب أفريقية. إن الأهلي مهتم بالتعاقد معاه، وإن هو أصلا عقده هينتهي مع نادي بيراميدز في أول شهر واحد الجاي، أول يناير 2026. يحق له التوقيع لأي نادي مجانا. فهو النادي الأهلي طبعا طالما الأخبار طالعة من صحف جنوب أفريقيا يبقى الأخبار دي أكيدة. هنشوف الأيام الجاية هتبين لنا إيه في صفقة فيستون مايلي للنادي الأهلي، ولو في جديد هطلع أخبركم بيه. أشرف داري عمل فحوصات النهاردة، ومدة غيابه تتراوح من الأسبوعين لمدة 4 أسابيع. يعني الإصابة امبارح زي ما احنا ما شفنا الإصابة مكانتش قوية الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، والإصابة كانت خفيفة، وإن شاء الله خلال أسابيع يعني قليلة يكون جاهز معانا إن شاء الله. مدرب منتخب سلوفينيا تحت 21 عام، اللي هو أخبر النادي الأهلي بإمكانية اللي هو يضم جراديشار لقائمة المنتخب اللي هي في شهر 6. طبعا النادي الأهلي وافق إن هو يضم جراديشار في قائمة المنتخب في شهر 6. كابتن محمد شوقي وقع غرامة النهاردة على رامي ربيعة بسبب البوست اللي هو نشره امبارح لما اللاعب كان بيشتم. هو أصلا موقف ولا كويس من اللاعب وتصرف خاطئ من رامي ربيعة. أنت كابتن فريق، المفروض تكون تتعامل باحترافية شوية.